Coucou يا جماعة، رجعت لكم بجديد. زدنا جبنا des maillots كيما تراو، les couleurs الكل موجودين، حاجة ياسر نظيفة. Exemple deux pièces هذا taille M، فما هكا taille S، style trikini ياسر يقتل، محلاه جديد. En plus فما هكا زاده بال ticket متاعو، هكا مازال fleuri، كيف كيف taille S. فما برشا حاجات حلوين. حاسيلو مرحبا بكم. Les maillots ذوما à 25 دينار.